اليوم بتخلص عدتك. بعرف، مشان هيك حابة احكي معك كلمتين. خير؟ عمي انا جاييني عريس وموافق عليه. اوام بهالسرعة؟ هلا ولا بعدين نفس الشيء، ما بتفرق. مين هو سعيد الحظ؟ انور. انت اكيد مجنونة. ليش شو بو انور؟ حية تحت التبن، اخبث خلق الله، حرباية لابسة جسم انسان. انور ما بأمنه على قطة، بدك أمنه عليكي؟ بس انور تغير، ما شفت كيف كان بده ينقذ جابر لما انصاب وكيف كان بده ينشنق بداله؟ بعدين عمي بكفي انه هو بحب عبير يعني، وعبير بتحبه، وغير هيك هو ما تخلى عنك مثل عبد الحميد، وكمان تربى بهالبيت وما ممكن ابدا ابدا يخون. قد ايه صار لك عم تدوري حتى لقيتي هالحسنات؟ انا بعرف قدن على 20 مرة من سيئاته. عمي كلامك على عيني وراسي، يلي بدك اياه هو اللي رح يصير، بس انور انا مقتنعة فيه. بس انا مالي موافق عليه. اي مثل ما بدك، رح اضل عايشة عندك طول العمر وما رح اتجوز لو اجاني 100 عريس. بس هيك بدك تحطيني تحت الامر الواقع يعني. عمي انا قلت لك كلامك على عيني وراسي، انت هيك بدك وانا هيك بدي، يا انور يا اما ما حدا. خديه تصطفلي منك له، بس عبير بتضل عندي. عمي لو كانت كبيرة مو مشكلة تضل عندك، بس عبير لساتها صغيرة وبحاجة إلي، بعدين ما بتقدر تعيش بلاي. بس أنا ما بتحمل أنور يضل بوشي طول النهار بدال جابر. ما راح يضل بوشك، لأنه أول شرط إلي إنه يترك التهريب ويشتغل أي شغلة تانية. اعملي يلي بدك إياه، طالما راح الغالي لا أسف على الرخيص. أهلا وسهلا، تفضل. ما لقيت لها هالحيوان أنور لحتى تعطيه إياها؟ ما قدرت امنعها، هي بدها إياه. شو بلا شاكر؟ على ما يبدو انك كبرت وما بقى لك كلمة. ما قدرت تمنع جابر وهي ضاع، وهي هلا مانك قدران تمنع عفاف رح تضيعها. جابر بعد ما راح ما بقى يهمني شيء، تاخذ اللي بدها اياه. وعبير؟ عبير لساتها صغيرة وبحاجة لأمها. على كل أنا وأنت ما بقى لنا شيء إلا عبير. دير بالك عليها. صحيح عبد الحميد وينه؟ طلع يشتغل لحاله. غصبا عنك؟ إذا بدك بعاقبه. ما في لزوم، خليه يعمل له مشكلة وبعدين أنا بحاسبه. فوت شرب قهوة. لا لا مستعجل، بس بدي منك نص مليون. بعطيك يلي بدك إياه، بس عود شرب قهوة. قلت لك مستعجل، فوت جيب لي نص مليون ولا تتأخر. ماشي. ردها يا ابني ردها، عفاف رح تجن. عمي الايام الجاية رح تنسيها. لك عم تهددني بدها تتزوج انور. شو عم تقول؟ انور؟ الشيطان استغل وضعها وطلب ايدها وهي وافقت لانها مقهورة منك. لا تخليها تتزوجه. شو ما غير انور؟ ردها لكان ردها، ما في شيء بيوقفها الا اذا رديتها. عفاف عقلها كبير وما بتعملها. عاد حدا عقله كبير كلنا جنينا. وعبير كيفها؟ عبير؟ عبير لساتها صغيرة ومو فهمانة باللي داير حواليها. دير بالك عليها ولا تخليها تعوز شيء. يعني عم إذا تزوجت عفاف خلي عبير عندك. خسرت أبوها وبدك إياها تخسر أمها كمان. خليها عندك، ربيها، لا تخلي زوج أمها يربيها. أنت دير بالك على حالك ولا تهكل هم حدا. يلا شباب انتهت الزيارة، يلا شو خلصنا، يلا عني. مع السلامة عمي. لا بعملها، أنا عقلي صغير ورح أعملها. إيه وشو قال لك كمان؟ ما قال لي شيء، سألني عن عبير. عن عبير؟ كثير بتهمه عبير، هو ما بيهمه غير حاله، من طول عمره ما بيفكر إلا بحاله وبس، عايش عمره وهو طايش. يا عمي ضاع وضيعنا معه ببلاش، ما بيفكر إلا بيومه، بعمره ما فكر لبكرة. أنا شو دخلني؟ ليش عم تعيطي علي؟ لأنك أنت السبب، أنت اللي دللته من وقت اللي كان صغير وأنت بتلبي له كل اللي بده إياه. حتى أمي الله يرحمها ما كانت تسترجي تحكي معه كلمة واحدة إذا عمل شيء، حتى لما كانت تشوفه عم يضربني ما تسترجي تفتح تمها، لأنها كانت تخاف منك. وين رايح؟ شو بدك مني؟ اعملي يلي بدك إياه، حلي عني. ما قلت له يرجعني؟ قلت له. شو قال؟ ما قال شيء. لا يقول شيء، أنا رح آخذ أنور، رح آخذ أنور. يا باح يا باح، يا عرق التفاح، يا ايدين عبير هالحلوين المناح. اجا العصفور ليتوضى، كسر ابريق الفضة. هي طنجرته وهي كفكيره، هي كبجايته، هي معلقته. هات عنك عمي، اشرب الشاي. حطي من ايدك وعدي. خير. اسمعي عفاف، انت بتعرفي انه انت وعبير مالي غيركن بهالدنيا. جابر كان نص حياتي وانت النص الثاني. كل شيء انا بملكه الك انت ولجابر. الله يخلي لي اياك ويديمك فوق. لا تقاطعيني. انا لما تجوزت امك كانت كبيرة وما خلفت لي اولاد. ربيتك مثل بنتي وبحبك قد الدنيا. اذا هلا انت بدك انور خديه، بس انا مثل ما بعرفه انور سيء. اذا قدرتي تصلحيه بيكون كتير كويس، بس يوم بتحسي انك مظلومة معه بيتي مفتوح. سامحني عمي، أنا ما كنت طلعت عن شورك لولا ما جابر جرحني. جابر حرق قلبي وما عم بقدر سامحه. سامحني. لا تسامحيه، بس عبير ما بيصير تنهان أو تنزل. ديري بالك عليها وعلى حالك. مثل ما قلت لك ابو النور، ها؟ مبروك مبروك يا عريس. روح عيش وتهنى، واذا ضاقت فيك الدنيا بترجع بتلاقي عبد الحميد هون. الله يبارك فيك، بعرف انك كفو وقدها. الله معك. بدي اوصيك شغله، صوب شاكر لا تقرب ولا تعمل معه مشاكل. طبعا يا عمي، صار عمك. انا عم بحكي مشانك، انت لهلا مالك قده. بس ما بتعرف بالمستقبل شو بيصير. لك يخرب بيتك، يخرب بيتك، لهلا لساتك عم تلعب علي، لك لهلا. خاطرك. السلامة، الله معك. أنور تعال. أمرك عمي؟ بدي أقول لك كلمة. أنا تحت أمرك. عفاف بنتي وما عندي غيرها. يوم اللي بدها تجي لعندي وعم تشتكي منك بيكون يوم موتك. عمي، عفاف بعيوني هدول. وعبير؟ عفاف بهي وعبير بالتاني. يوم اللي بتجيني أعور هذا يوم جنازتك، فهمت؟ على راسي عمي. خد هدول المصاري، هدول بيساعدوك تبدا حياة جديدة بعيد عن الشارع. الله يطول عمرك ويخليك فوق روسنا عمي. تعالوا يلا.